يوسف صار زين ترى، لا تبكين. انت دورك بحياتي انتهى، ودورك ورا ما خلص البيان والعملية هم انتهى. كل صرت خوش آدمية وياك لحد ما اطمنت على ابنك. بس اطلع برا ما اريد اشوفك. هاي اذا انت همك ابنك يلا برا. لا لهنا انا لازم اروحي، دا اقول خطيه طالعه من عملية ومقهوره ابنها مريض، لا تخليني احكي حكي ما حلو يأذيك. لا عادي احكي، ما يهمني، احكي كل اللي عندك وراها اطلع ما اريد اشوفك. ولا عبالك تلوي ايدي بيوسف، ترى عادي ما اول طفل يتربى بدون اب. انا اصلا معتبرتك ميت، انت ميت من زمان. لا انت مرتي غصبا ما عليك، زين لو لا مرتي. لك انت عندك احساس لو لا؟ انت دا تفتهم ايش دا احكي؟ دا اقول لك انا معتبرتك ميت، انا مرة بلا رجال، عادي باكر اقدر احبه واتزوج، شنو لازمني؟ شنو؟ بالورقة؟ هاي الورقة لو لها احترام كان احترمتها انت. محترمها وكافة لوصين بالحكي. ليش؟ شو تسوي؟ تضربني؟ تعلي صوتك؟ شو تسوي؟ نصي صوتك من الناس. انت ما تأمرني. نصي صوتك. قبل كان. نصي صوتك دا اقول. اطلع. شبي شبي. ما اشوفك. شو اتفقنا؟ طلع. مو قلت اوقف. انا احكي. اوقف. اوقف. سمعيني زين، وهذا ابوك هم يسمعني، انت مرتي غصبا ما على اكبر واحد، زين لو لا؟ اطلع. انا علمتكم. طلع. قعدي بابا قعدي. عوفي بابا.